ودخلت للدار. اوف، شحال نحب كي ندخل للدار، نحس grave bien، نحس grave bien، ما تقدروش t'imaginer شحال نحب نقعد في الدار، نريح نريح كي نقعد في الدار، surtout كي تكون هكا الله الله مستيكيه ومقيقيه وهايله. شنو هذا؟ خيط. المهم رحت درت séance تاعي تاع اللازير ورحت فريت شغالات واحد اخرين. يما كل ما ندير séance تاع اللازير نحس grave bien، grave bien. عبالكم حاجه؟ À part que c'est le meilleur investissement اللي درتو، من احسن الاستثمارات اللي درتها في روحي لروحي هذا العام هو اللازير. عبالكم نهار رحت لبالي ما خممت باللي لازم ندير épilation، ما خممت باللي ندير.